ما بيصير، ما بيصير. عندنا mask، عندنا mask. ما في حدا بالتواليت ولا حدا؟ جقل حتبقى موز. موز. هي دينا، دينا وين؟ دينا وين؟ دينا بتجرب. بتجرب؟ ريحتي صارت مقرفة؟ انت اصلا مقرف. لا لا لا، اوعى. هيدي هو، هيدي هي. علي يا عباس. في انيس فينا نتعرف. شو بدها هلا؟ حواجبه creepy crazy. بتحبيني بقى يا دكتور، انت عارف لازم تبقى واقفة جنبك بعمل كل حاجة بقى. سمعت صوتك كان بشع ما هيك؟ ابدا. ما انا طول ما بطلع لسه موجود. طب ليك معنا فرشاية رفيعة ثانية. يا را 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 با با را بي با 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 را. مش كده يا فكرة؟ تا را تا تا تي تا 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 را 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 را. را تا تا تي را را. شيل عيونك عني، اتركني. شيل عيونك عني، اتركني أعرف غني. بتعرفيها لهالغنية؟ ما بتعرفها لهالغنية عباس؟ شيل عيونك عني خليني اعرف عنك. لانه شعرك طويل. شفتي؟ شفتي؟ انا والله لا لا انت، والله انت. هيدا هيدا. طيب ناجي، ناجي. شفتيني فيديو كليب ديال الاغنية ديال طيحني بس، في غرام وانا ما راكب. حاسس تطلع غير شكل. احساس. شو بتعمل له brushing؟ طب انا بعمل ايه؟ شو رح تعمل لي انا اليوم؟ يلا عادي، شو بدك؟ فين علي؟ وحشني والله، انا كنت وحشني، انا كنت وحشني بس. بده كثير قصير. كانت نفسي غير شيء بشكل. هون ما تدق بس. ايه ما تدق. ما بعرف شو هو، بس بدي غير شيء. خلص ما كثير قصير، بصيروا خدودك على القد. الشعرات الصغار بس بدي غير شيء، ما بعرف شو. بس اقول لك شو اسمه. هو ليش بيحمل؟ من هون قصير وبيحمل شوي شوي. هلا بدك تعمله curly. شقرة. حلوة شقرة.